بسم الله الرحمن الرحيم. في الأول خالص كده عايزة أشكر كل الناس اللي بتعملي لايك، كل الناس اللي بتعملي اشتراك في القناة. متشكرة جدا، بحس إن تعبي مش بيضيع على الفاضي والله، وبيقدروا مجهودي. دلوقتي بقى معانا حيرة كل يوم، حيرة كل يوم اللي هو هنتغدى ايه. النهاردة هنتغدى سمك. عايزة أقول لكم يا جماعة محدش يزهق من انا قايمه اعمل غدا وتعبت، وطول الليل سهرانه بقى بدور هعمل غدا ايه والناس كلها نايمه وانا اللي بفكر. كان في ماما كانت دايما تقول مثل كده: ربنا يكفينا شر كافية الحلل. فيا رب دايما كده نكون تعبانين ومش قادرين وظهرنا بيوجعنا وقايمين نعمل غدا. يا رب دايما كده مفتوح بحسكم كلكم، ودايما ما شاء الله يعني كل يوم بنقوم نعمل غدا وكل يوم بنقوم نجهز. النهاردة إن شاء الله هنعمل سمك صينية كده تحته بطاطس. الوصفة سهلة جدا بس بتطلع طعمه حلو أوي يعني. هنقطع البطاطس، أنا حابة أوريكم بس هنقطعها ايه. هنقطعها رقيقة جدا، انتوا عارفين السمك ما بياخدش سوا. لو وصلنا لحد هنا وأول مرة تشوفوني يا ريت برضو الاشتراك في القناة واللايك، علشان أحس إن مجهودي يعني مش بيضيع على الفاضي. شكرا. ادي كده البطاطس بنقطعها رقيقة جدا علشان ما تاخدش سوا كبير. تمام. البصل برضو هنقطعه حتت صغيرة. طماطم، ادي شوية كرفس كانوا عندي في الفريزر. التوم مستخبي اهو تحت. فلفل، ويا ريت لو قرن فلفل حامي كمان. كل ده هنقطعه رفيع. متعب التقطيع شوية انا عارفة، خصوصا لما يكون كمية كبيرة يعني. كده بنقطعه رفيع قوي لاننا هندخله في بطن السمكة. تمام. واجي الطماطم برضو هنقطع. انا حابة بس اوريكم ان احنا بنقطع الحاجات رفيعة. الوصفة كلها تقطيع يا جماعة، مفيهاش حاجة غير تقطيع. فحابة اوريها لكم يعني. التوم اهو هنقطع برضو كام فص توم، السمك بيحب التوم والكمون. ونبتدي بقى نبهر الحاجات دي كلها. ملح بصوا والله ايدي وجعتني من التقطيع. ادي التوم اهو، الفلفل الاخضر والملح. سوري، التوم وطماطم وفلفل اخضر وبطاطس شرايح وبصل. شوية كرفس. انا مش بفرزن والله، ده هما الخضرة مش بحب افرزنها، ده هما كده كانوا حبة باقيين وحطيتهم في الفريزر. ادي الفلفل. قرن فلفل حامي كفاية، قرنين باردين. خلاص كل الحاجة اهي اتعملت. بصوا يا جماعة ايديا وجعاني ازاي. انتوا بقى ايديكوا بتوجعكوا لما تدوسوا على الاشتراك ولا ايه؟ معانا شوية ملح حلوين كده عشان البطاطس بتاخد الملح على فكرة، فنزود شوية. تمام. ومعانا كمون، انا لسه طحناه حالا اهو، ما فضيتوش حتى في البرطمان. شوية كمون حلوين كده، السمك بيحب الكمون والثوم. هنقلب كل ده، مش هنحط اكتر من كده، مش هنحط فلفل اسمر كمان عشان فيه فلفل حامي. رشة زيت حلوة بقى عشان يتحمر فيها الكلام ده. يلا يا جماعة، عملنا اللايك والاشتراك ولا لسه؟ خلاص هنقلب كل ده في بعضه. انا سويتها وسبتها شوية. انا بقول لكم مفيش احسن من الايد يعني في التقليب. بعد ما هنسويها نركنه شوية علشان يشرب من بعضه يعني، والسمكة تشرب من الصوص اللي احنا عاملينه ده. خلاص كده. ادي اللي هناخد اللي احنا قلبناه من تحت ده وهنحشي السمكية كده، بس مش اكتر. انا ما عملتلهاش تتبيلة توم ولا حاجة، لان هي كده كده هتشرب من الحاجة اللي احنا حاطينها. حابة تعملي تتبيلة توم اللي هي دقة يعني، تدقي توم وكمون وملح، ممكن تبقى حلوة جدا برضو. خلاص. اجي هنفرد الحاجة دي تحت كده، ما ينفعش نحط البطاطس فوق، ممكن تنشف. انا كده دلوقتي مولعة الفرن ومعلياه. هنشق بس كده
أسهل من السمك المشوي وأسهل من السمك يعني أطعم من المشوي. المشوي إحنا مش بنعمله في البيت. آه، أسهل كمان من المقلي، وبيبقى تغيير يعني بدل ما كل يوم مقلي مشوي. آه، الوصفة دي بتبقى تغيير شوية، وبصراحة الولاد بيموتوا في البطاطس اللي بتبقى تحت السمك ده. نزود رشة ملح كده، عشان زي ما قلتلكوا البطاطس بتشرب الملح. تمام، يا رب الوصفة دي إن شاء الله تعجبكم وجربوها بأي نوع سمك يا جماعة، مش هتفرق. حتى لو بولتي جربيه، حتى بالسمك البولتي يعني مش هتفرق نوع السمك، بس البطاطس بتبقى تحت حلوة جدا. وزي ما قلتلك، حابة تعملي تتبيلة تتبلي بيها السمك من جوه، عادي. انا ما عملتش بس الكلام ده، بس انا في معظم الاوقات برضو بعمل كده. يا رب بقى تكون الوصفة عجباكم. هنشوف اللايكات، لو في لايكات هتبقى الوصفة عجبتكم. نزود بس مية، لان كده كده البصل والطماطم والحاجات دي هتنزل مية، فمش عايزين نزود مية. احنا مش بنسلق السمك. تمام، خلاص كده انا هغطيها بفويل. انا بقول لكم ان انا هغطيها بفويل وهندخلها الفرن. انا مولعه الفرن من بدري. يا رب تكون الوصفه فعلا عجبتكم وجربوها، هتعجبكم باي نوع سمك زي ما قلت لكم. البطاطس بتبقى طالعه بقى شاربه من الصوص ده، ولو سبتوها شويه تدبل كده بتبقى طالعه تحفه. وميه الرز انا مجهزاها. ميه الرز اهي مجهزاها لحد ما اعمل الرز. رز صياديه طبعا. يا رب يكون الفيديو فعلا عجبكم يا جماعه، وبالهنا والشفا.